ولا اي وقت ولا اي فرن بقى. 5 دقايق يا صاحبي هتكون مجهزها، وبألف هنا عليك. لايك وكومنت برأيك واشتراك في القناة مش هياخد منك دقيقة، وخش لي على الطريقة. في البداية كده أول حاجة هتحضرها لي هي ربع كيلو من الكنافة، أو اللي قدامك دول 200 جرام بالظبط. 200 جرام من ربع كيلو ما رحناش بعيد. المهم هتجيبهم وهتطلعهم من الفريزر على طول مباشر، وهتبدأ تفركهم بين إيدك بالطريقة اللي أنت شايفها قدامك دي كده بالظبط، لحد ما ينعموا تماما وتحس إن ما عادش فيهم أي تكتلات خالص زي ما أنت شايف كده. على نار متوسطة، وهتجيب أي طاسة عندك في البيت وهتحط فيها إما معلقتين كبار من الزيت أو حتة سمنة بلدي، وعلى طول أول ما تبدأ تسيح هتبدأ تنزل بالكنافة وتحمصها كويس على نار هادية لحد ما توصل للون الذهبي الجميل ده. هتحط عليها على طول معلقتين كبار من السكر البودر، بيخليها مكرملة شوية وبيديها لون أعظم من اللي انت شايفه قدامك ده، وكمان عشان خاطر تكون مسكرة أو على الأقل تكون معتدلة شوية. بعد ما حطينا السكر البودر هنقلبها يا دوب دقيقتين ونطفي عليها، وهننقلها في اي بولة واسعة ونسيبها تبرد تماما. خش لي بقى على الخطوة اللي بعد كده. هنحتاج كوباية الا تلت من سكر البودر، عليها نص كوباية كريم شانتيه، لو عايز تحط ازيد من كده مفيش مشكلة. نص كوباية مية على نص كوباية لبن، وتحط عليهم شوية تلج وتنزل بيهم على الكريم شانتيه مع السكر، وتكون مجهز المضرب بتاعك وتضربهم مع بعض كويس جدا جدا، عشان خاطر احنا محتاجينهم يتقلوا ويوصلوا للقوام اللي انتوا شايفينه قدامكم ده. لا تقيل قوي ولا خفيف قوي، هو القوام ده بيكون مظبوط جدا جدا. وعشان اوصل للقوام المناسب اخد معايا الضرب من 6 دقايق ل10 دقايق، وده بيعتمد على حسب قوة المضرب. القوام اللي احنا عايزينه اللي انتوا شايفينه قدامكم ده بالظبط. هنركنه بقى على جنب كده جنب الكنافة، ونجيب البولة الازاز الرايقة بتاعتنا، وخشيل على اول خطوة. هتجيب الكنافة بتاعتك وتكون متأكد ان هي باردة تماما، وهتنزل بشوية كده في قعر البولة، وهتضغط عليهم كده بمعلقة او بسباتولا او بأي حاجة عندك، المهم انك تسويهم كويس. عليهم هتنزل بشوية من الكريمة اللي احنا جهزناها، وبرضه هتسويها كويس. بنفس الطريقة دي بقى هتفضل ماشي لحد ما تخلص الكمية كلها، سواء من الكريمة او من الكنافة. المهم انك بين كل واحدة والتانية تساوي كويس جدا جدا. ولو ما بتحبش الكنافة ممكن تستبدلها ببسكوت، بسكوت سادة او اوريو، اي بسكوت يكون موجود، ده في حالة انك ما بتحبهاش او مش متوفرة. بس صدقني لو موجودة عندك بتدي قرمشة وطعم خطير. وطبعا ما تنساش تخلي الوش الاخير يكون كريم، عشان خاطر هنجيب بسكوت اوريو من ابو 3 جنيه ده وهنكسره لقطع صغيرة، وهنحط نصه كده على الوش. انت لو عايز تعملها كلها مفيش مشكلة اهو. اما النص التاني فانا عملته مانجا. انت ممكن تكمل الوش كله بسكويت او مانجا الموجود عندك، او تعمله ميكس زي ما انا عملته كده. بالنسبة لي الميكس ده كان جامد. المهم بعد ما خلصتها هتوديها على الفريزر لمدة ساعتين او 3 ساعات، وده كان شكلها بعد ساعتين ونص تقريبا. الله على الجمال بجد، طبقاتها مظبوطة جدا جدا وطعمها تحفة التحفة. الأوريو مع الكريم شانتيه مع قطع الكنافة اللي بتقرمش بجد في حتة تانية. أما بالنسبة للكنافة فدي اللي بتحل الصيف حرفيا، أو هي اللي بتحل حياتنا في الصيف. فالخلاصة لو انت قاعد فاضي الحوار ده مش هيكلفك 25 جنيه بس، هتعمل حاجة فوق العظمة بعظمة، دي تستاهل. وبس لو عجبتكم الطريقة ما تنسوش تعملوا لي لايك وتطلبوا مني حاجات في الكومنتات، سواء تحديات او حاجات انتوا عايزينها، ما تنسوش الاشتراك. اشوفكم على خير.